اهلا وسهلا بكم اصدقائي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي سناء الحكيم. كنتمنى انه ايامكم غدا بخير وعلى خير، وانا اموركم كامله تمام وغدا بشكل جيد. اليوم من بعد غيبه على اليوتيوب غبت عليكم واحد الفتره، ولكن جيت اليوم باش نهضر لكم على واحد القصه اللي هزت تركيا كامله، واحد القصه اللي جميع الاتراك اليوم كيهضروا عليها، واللي دابا ولات الحديث من 3 اسابيع فقط. هاد القصه هادي كتعلق بالموقع ديال تودكس او التطبيق ديال تودكس للعملات الرقميه، واللي شارك في الاعلان عليه مجموعه من المشاهير الاتراك، من بيناتهم بطله مسلسل سامحيني. بغيتو تعرفوا القصه؟ يلا هو معايا. سنة 2017، أي من قبل 4 سنين من دابا، واحد الشاب الاسم ديالو فاتح أوزير، شاب تركي في العمر ديالو 24 سنة، بغى يفتح واحد المشروع جديد، بغى يقلب على مصدر من المال، بغى يولي لاباس عليه. باختصار، هذا الدري هذا فكر انه يدير واحد التطبيق ديال العملات الرقميه اللي ولاو مشهورين حاليا في دول العالم كامل، من بيناتهم البيتكوين اللي هي من اشهر العملات الرقميه اللي كيتعامل بها العالم باسره. فهاد الشاب التركي قرر انه يدير هاد الموقع او التطبيق ديال تودكس، اللي من خلاله انت كتحط واحد المبلغ د الفلوس، من بعد شهر ولا شهرين كيدوبل المبلغ او اللي كيولي اكثر، وكيوليو الارباح كثيره بالنسبه للشخص اللي كيشترك في هذا التطبيق. كيف ما قلت لكم، سنة 2017 بدا هذا التطبيق، وبداو الناس بشويه بشويه كيدخلوا ليه، كيتعرفوا عليه، كيكتشفوا هذه العمله الرقميه، والمشروع بدا تيتشهر بشويه بشويه. هذا الشاب فاتح كيدير شويه ديال الاعلانات، كيروج للموقع ديالو. كيف ما قلت لكم، هذا الشاب العمر ديالو 24 سنه، هذا الشيء كان في 2017. ومن بين الحيل او الطرق اللي كان كيدير فاتح باش انه الناس تشارك في هذا التطبيق، هو انه خلى الناس كتربح بشكل اكبر وبشكل سريع. يعني الارباح ديالهم كانت خياليه، كيحطوا واحد المبلغ صغير كيدوبل ليه، اولا كيف ما قلت لكم كيولي اكثر من الدوبل في مده صغيره. زياده على الاعلانات وعلى هاد الارباح الطائله اللي كيخلي الناس تربحها، خلى الناس انه مثلا انا دايره هاد التطبيق هذا، كنمشي عند الصديق ديالي كنقول ليه ممكن انك تشارك في او دير هاد التطبيق وغادي تربح حتى انت، وملي كنقنع هذاك الشخص الاخر كنولي انا كناخذ نسبه من ارباحه. يعني مثلا كنولي كناخذ 10%، مثلا انا ما عرفتش بالضبط النسبه، ولكن كنولي ناخذ 10% من ارباح الشخص الاخر. يعني شي كيوصل المعلومه لشي حتى انتشر التطبيق بشكل كبير جدا في تركيا. يعني العدد الاخير او الرقم الاخير اللي وصل لعدد المشتركين من الاتراك في هذا التطبيق هو 391 ألف منخرط ومشترك في تطبيق تودكس حاليا. الموقع بقى غادي بشوية بشوية في الانتشار، لكن في بداية سنة 2020 انتشر بشكل كبير. وبهذا الانتشار اللي وصل ليه هذا الموقع، خلى الشاب فاتح انه يفكر بذكاء، وخلى المشاهير في تركيا واشهرهم واكثرهم تاثيرا على الشعب التركي انهم يديروا حملات اعلانيه كبيره لهذا التطبيق. واذا كنتو من متتبعين الدراما التركيه ومتتبعين الفنانين الاتراك، اكيد غادي تكونوا شفتوا واحد من هذا الاعلان او لهاد الصوره او لهاد الشخصيه كدير الاعلان لهذا الموقع او لهذا التطبيق. ومن بين الفنانين اللي كانوا مشاركين في هذه الحمله الاعلانيه بطلة مسلسل سامحيني اللي كنا تفرجنا فيه، كايا تورغوت ايفن، اللي غتشوفوا التصويره ديالتها هنا وهي كدير الاعلان لهذا التطبيق. ومن بين كذلك الفنانين اللي داروا الاعلان، سيلين تشيكارجي، ميليسا دونغول، بينار دينيس، إيدا إيجي وباريش كيليج، أبطال مسلسل التفاح الحرام، وغيرهم من الفنانين الأتراك اللي مشهورين بزاف، وغتشوفوا بعض ديال الصور ديالهم غادي يدوزوا في هذا الفيديو. من
بعد هذه الحمله الاعلانيه الكبيره اللي دارها هذا الشاب فاتح للتطبيق، كيف ما قلت لكم اشترك الناس وعدد كبير من الاتراك في هذا التطبيق اللي وصل العدد ديالهم 391 الف شخص مشترك في التطبيق. واصبح معدل اسهم هذا التطبيق او المعدل الاسهم اللي كيحصل عليها فاتح هو 2 مليار دولار، 16 مليار ليره تركي. تخيلوا معايا 16 مليار ليره تركي هو معدل الاسهم ديال موقع او لا تطبيق تودكس واللي كيحصل عليها، ومالكها هو هذا الشاب التركي فاتح. كان ذكي بزاف من خلال هذه الحمله الاعلانيه ديالو، وكان كيربح الناس سيارات، كيربحهم مبالغ ماليه كبيره، وكان كذلك كيربحهم منازل. يعني كانت المغريات كثيره اللي تخلي الناس انها تدخل وتنضم لهذا التطبيق، لكن ما كانوش عارفين ابدا اش كان كيتسناهم سنه 2021 وبالضبط في شهر ابريل الماضي. هذا الشاب التركي فاتح اللي اصبح العمر ديالو 28 سنه حاليا، بانلو الفلوس دخلت بزاف، عنده مبلغ كبير في الجعبه ديالو، الناس تستثمر في هذا الموقع وما كتفكرش، فقرر بشكل ذكي او لا بشكل ديال التحرميات كيف كنقولوا، وقرر انه ينصب على هذا العدد الكبير من الناس اللي دارت فيه الثقه وحطات المبالغ والمال ديالها تماك في هذا التطبيق. ففاتح قرر انه ينصب بلا ما يتهرب او لا يتخبى او لا يبين باللي راه فعلا كيقوم بعمليات نصب. في الاسابيع اللي فاتوا التطبيق ديال تودكس بدا تيوقف شويه، كيخسر، ما كيخدمش الناس مزيان، الناس كتبغي تخرج الفلوس ديالها ما تتخرج ليها، كتبقى تسنى 3 ايام 4 ايام عاد تقدر تخرج شي مبلغ من هذوك الفلوس اللي عندهم في التطبيق. والمشاكل بدات كتطور بشكل كبير في التطبيق حتى درجه انه التطبيق وقف، التطبيق ما بقاش خدام، الناس كتدخل ليه الحسابات كلها اللي في التطبيق توقفات، اللي هي العدد ديالها 391 الف حساب. كنعاود نذكر بالعدد الكبير والهائل ديال الناس المشتركين في هذا التطبيق وقف، الناس ما بقاتش قادره تخرج فلوسها، كتسائل اشنو طرا، والناس صافي بدات كتفهم، كتقول حنا نصب علينا، حنا مشاو لينا فلوسنا، المبالغ الكبيره اللي حاطين معولين عليها مشات. هذا الفاتح هذا او هذا الشخص اللي قلت لكم ما تخبى ما هرب ما دار حتى شي حاجه، هو شنو دار؟ من خلال المواقع ديال التواصل الاجتماعي والموقع الرسمي ديال هذا التطبيق خرج بتصريح قال باللي التطبيق راه وقع فيه واحد العطب تقني لذلك توقف، وحسابات ديال اكثر من 30 الف شخص تمسحات لنا من التطبيق وطراو لنا تلف في الحسابات، وكذلك الاموال ديالكم تخربقات مع بعضياتها، وحنايا واحلين في واحد المشكل كبير. وهذا التصريح اللي قالوا فاتح ما قالوش وهو في تركيا، فاتح شد الطياره وهرب، خرج من تركيا، يعني هذه شي 3 الاسابيع بحال هكذا هرب وهاجر من تركيا. الناس كتقول كاين في تايلاند، الناس كتقول كاين في برازيل، الناس كتقول مشى لامريكا، الناس كتقول مشى لشي دوله في افريقيا، حتى حد ما عارف فاتح بالضبط فين هو دابا او لا فاش من جهه مشى. وفي الجيب ديالو 2 مليار ديال الدولار، يعني فاتح هرب وداير راسو ما كاين حتى شي حاجه، ومخلي الناس كيحاول انه يطمن الناس، لكن الناس كيف ما كنقولوا فهمات وعرفات باللي تنصب عليها نصبه ديال العمر. وكيف ما قلت لكم هذه القضيه دابا راه دايره بوم في تركيا كامله وكل شيء كيهضر عليها، لذلك قررت نشاركها معكم. هنا ما سالتش القصه، بيان سور الناس رفعات قضيه على هذا فاتح، لكنهم رافعين قضيه على شخص ما كاينش اصلا في البلاد، رفعوا قضيه على فاتح بالنصب والاحتيال، 30 الف شخص اللي رفعوا قضيه. وزير الداخليه التركي قام بالحجز على المال والاموال اللي عنده هنا في تركيا، لكن القيمه ديال المال او المبلغ اللي خلى فاتح في تركيا هي 30 مليون ليره تركي، هو دا معاه 16 مليار ليره تركي خارج الوطن. يعني المبلغ اللي تحجز عليه ماشي شي مبلغ كبير مقارنه بداكشي اللي هو دا معاه. فاتح حاليا مخلي حسابات الانستغرام وكلشي، الا قلبتوا على تودكس في الانستغرام او في مواقع التواصل غتلقاوها، لكن في نفس الوقت غتلقاو الاخبار الكبيره اللي خارجه على هذا الموضوع هذا.
والناس داروا حسابات في مواقع التواصل الاجتماعي بعنوان الناس اللي تنصب عليهم من طرف تودكس، يعني بغاو يوحدوا القوه ديالهم باش انهم يردوا الحق ديالهم. لكن القصه ما عرفناش باش غتسالي، امتى غيقدروا ياخذوا الحق ديالهم او لا فلوسهم مشات في مره واحده. والشيء اللي تارني انا في هذه القصه هو انه استغل المشاهير والناس اللي مؤثرين على الشعب التركي، الناس اللي كيقدروا انهم من خلال جمله وحده او لا كلمه وحده ياثروا في الناس ويخليوهم يديروا هذا التطبيق. فكيف ما قلت لكم اسماء كبيره ووازنه من الممثلين الاتراك شاركوا في هذه الحمله، لكن للاسف الشديد حتى هما تنصب عليهم وباسمهم تمت هذه العمليه ديال النصب في هذه السنه ديال 2020. هنا الخلاصه ديال هذا الفيديو او لا هذه القصه هو ما تثقوش في اي موقع او لا اي تطبيق ديال العملات الرقميه، لانه العملات الرقميه ممكن تربحوا منها اموال طائله، ممكن انكم توليو اغنياء. كاين الناس اللي فريمون ولاو اغنياء ولكن من خلال مواقع وتطبيقات معروفه بحال بيتكوين اللي هي عمله رقميه مشهوره، والناس حاليا مجموعه من الدول فعلا تيتعاملوا بها. وفعلا يعني اذا مشيتي وعندك هذه العمله هذه ممكن تشري بها او لا تتعامل بها. لكن عملات رقميه اللي ما معروفاش او لا شي حاجه اللي باقا جديده، واخا هاد فاتح كان ذكي بزاف خلى الناس تثيق، يعني 4 سنوات والناس تايقه والناس كتعامل بهذا الشيء والناس دارت الفلوس من هذا الشيء. والناس فريمون يعني كل ما كتربح كتعرفوا العقليه ديال واحد بحال كيطمع، يعني كل ما كيربح ما كيخرجش الفلوس ويقول الله يخلف، كيبقى يستثمر ويستثمر ويستثمر لدرجه انه كاع الفلوس اللي كانوا استثمروا الناس مشات في الريح. حتى شي حاجه ما غادي يحصلوا عليها كنظن، يعني حتى شي حاجه ما بقات غادي يحصلوا عليها من بعد ما انه خرج خارج ارض الوطن. واذا كانت التتمه مثلا ديال هذه القصه وكانوا شي تطورات بيان سور غنحاول ندير لكم جزء ثاني من الفيديو فيه التطورات، لكن بيان سور ما تكونش تطورات في الوقت الحالي لانه القصه يلاه ليها 3 ديال الاسابيع تقريبا. فهذه هي القصة ديال اليوم، وهذا هو الحدث الكبير اللي كيتحدث عليه الأتراك في تركيا كاملة. فحبيت أنني نشاركه معكم وكذلك نعطيكم رسالة من خلال هذه الواقعة اللي طرات. وكنتمنى انه هذا الفيديو يكون عجبكم، وإلا عجبكم فيديوهات من هذا النوع انني نختار مواضيع معينة بحال هكا ديال قصص نجاح، قصص نصب، قصص هروب من السجن، قصص غريبه ومخيفه بغيتو نهضر لكم في هذه المواضيع بحال هكذا. خليو لي في التعاليق قولوا لي رايكم وشنو نوعيه القصص اللي بغيتو نعاود لكم في القناه ديالي. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، انكم وصلتوا حتى لهذه اللحظه منه. مني لكم الف قبله، كنقول لكم بسلامه، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. باي باي.